بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد। الحمدللہ ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ آج ہمارے جامعہ میں محترم جناب قاری جنید الرحمان صاحب مدرس شعبہ حفظ مدرسہ محمدیہ شکارپوری گیٹ بہاولپور سے قاری صاحب تشریف لائے ہیں۔ ہم قاری صاحب سے گزارش کریں گے کہ تلاوت کلام مجید ہمیں سنائیں۔ محترم جناب قاری جنید الرحمان صاحب۔ ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
لك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.